السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين وحبايب ومتابعين قناة عائلة جوجو. ازيكم عاملين ايه؟ هنعمل النهارده مع بعض الغدا كده بتاعنا. هنشوي سمك ونعمل شوية رز ابيض كده بطريقة سهلة وبسيطة وان شاء الله تعجبكم. وقبل ما ابتدي معاكم الفيديو، لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان ينزل لكم كل جديد. اول حاجة معايا هعمل الرز يا جماعة الابيض بتاعي اللي انا بعمله. انا هعمل النهارده مع السمك المشوي رز ابيض. هعمله بطريقة برضو حلوة كده وكلنا كده نعلم بعض يعني ان شاء الله. اول حاجه احط كده معلقتين سمن بلدي الاول، وشويه يعني معلقتين ثلاثه زيت كده بس عشان اللمعه بتاعه الرز. اهوت انا ما بعملش الرز بتاعي غير كده يا جماعه، يعني بيبقى تحفه تحفه تحفه. هنزل بكوبايه لبن. الرز الابيض بتاعي انا بعمله ما بعملوش الا يعني قليل قوي لو عملته من غير لبن على نار البوتاجاز عادي خالص على العين. ومعايا الرز بتاعي اي كميه بقى اللي انت هتعمليها. غسلاه ونزلت بيه برضه اهوت، يعني معلقتين السمنه على معلقتين زيت كده على كوبايه لبن، او نص كوبايه لبن لو عندك اي شويه لبن متوفرين عندك بيدي طعم مختلف للرز. وبظبط بقى الميه بتاعتي بتاعه الرز اهو، زودتها ميه ونزلت بمعلقه الملح بتاعي على حسب بقى كميه برضو الرز اللي معاكي. حبه الملح يعني طبعا ايدينا كلنا يعني عيار اهوت. وهقلبه بقى وهسيبه ايه يستوي الاول. هعمل الرز الاول، بعد كده هنزل اشوي السمك بقى معاكم كده في الفرن اهوت. هو خلاص الرز كده غلي اهوت، هنهد عليه خالص بالطريقه بتاعتنا العاديه خالص اهوت. شايفين الرز عامل ازاي؟ لسه بقى هيستوي كده يا جماعه، لسه يعني فيه العقده يعني زي ما بنقول. لسه 5 دقايق كمان وبطفي على الرز بتاعي، والرز اهوت خلص معايا اهوت. شايفين الجمال؟ مفلفل كده والله شويه رز كده، والارضيه بقى بتاعته كمان بتشوفيها بقى ايه اكنها زي الرز المعمر بالظبط واحلى كمان. الارضيه كده بتبقى لونها كده اهيت، شايفين زي ما انتم شايفين كده. ولو عايزه كمان تحمري كده شويه عن كده كمان بيبقى احلى اهوت. هو كده استوى معايا خلاص، اغطي عليه بقى واسيبه وننزل بقى ايه هشوي السمك في الفرن الغاز. ده سمك ماكريل يا جماعه، او سمك روسي، او سمك بلاميطه زي ما انتم بتقولوا عليه اهوت. انا غسلاه وشطفاه، وهعمل بقى الملح بتاعه او التتبيله بتاعته. مش هحط له توم ولا حاجه، انا هعمله بملح وكمون وشطه وشويه كزبره كده ناشفه، وشويه بهارات سمك اهوت. انا هنا حطيت بس ما حطيتش الكزبره لسه اهوت. هحط كمان شويه كزبره ناشفه، وكده كده اصلا توابل السمك بتبقى فيها الكزبره الناشفه بتبقى طعمها حلو. هحط كده في ارضيه الصاج شويه ملح عشان خاطر السمك ما يلزقش في الارضيه ويبقى شكله كده مش حلو. احنا هنشويه كده على في الصاج في الفرن على طول برده، من غير مش هنحشيه ولا اي حاجه، يعني كده بقلبه زي ما هو، لا اطلع قلبه ولا حاجه. هو كده اصلا قلبه بيبقى سمين ما فيهوش اي حاجه يعني اهوت. كده هلته رده وهحطه كده في الصاج. هو كده بقى يا جماعه حطيته في الفرن اهوت زي ما انتم شايفين. ده الفرن اللي هو الغاز العادي خالص اهوت. ما بحبش اشوي على الارضيه بتاعه عشان الارضيه بتاعه بيبقى فيها كده حاجات يعني مش كويسه، فبشوي في الصاج كده زي ما انتم شايفين. اللي علت له بس شويه كده عما ياخد يعني لون شويه، وبعد كده بهدي النار خالص عشان السمك ده بيبقى حجمه كبير، وعشان ما يكونش فيه دم من جوه لما يستوي يعني. بن بيبقى على هادي النار اصلا، هاديه يا جماعه كمان. بس هي اللي شوفها اقول ده عاليه، لا بس هي مش عاليه، هي يعني النار واطيه يعني او ضعيفه اهوت. شايفين السمنه اصلا نزلت منه، هو سايح لوحده اهوت. شايفين الجمال؟ ما فتحناش بطنه ولا اي حاجه، زي ما هو اهو. ولا قلبت ولا اي حاجه، هو من تحت زي من فوق. سبته على الهادي خالص كده في الفرن زي ما انتم شايفين. النار على الهادي خالص بيستوي بقى مع نفسه، عشان السمك كبير يا جماعه لازم بتهديله النار، لان لو عليتوله النار بيكون في دم من جوه. لازم هو والبوري بالذات، السمك ده والبوري بيتهدلوا كده النار. كده خلاص هو خلص اهوت. طلعته بقى وعملت وهحطه بقى هشتره كده في الطبق بتاعي، وهنرش عليه الملح بتاعنا اللي احنا عملناه بالتتبيله بتاعتنا
السمك اللي هو مشوي برده كده انا ما بحبش احط له يعني توم. زيه زي البوري برضو مش بحط له توم. لو بولتي ماشي بيتحط له توم ويتعمل له التتبيله بتاعتنا اللي بالفلفل وكده يعني، والكمون وكده. انما ده انا عاملاه زي ما انتم شايفين التتبيله بتاعتي، بس شويه كمون وشويه ملح وشويه كزبره ناشفه اهوت، والريحه كده بتفحفح. شايفين بقى الجمال؟ نعصر بقى عليها كده ايه، عصره ليمونه حلوه كده. طبعا السمك سمك، ما يكونش سمك الا بالليمون. الله الله على الجمال. الله. كده بقى الغدا بتاعنا النهارده يا جماعه، السمك المشوي وشويه الرز الابيض بقى التحفه دوت، وشويه فلفله مقليين، فلفل كده مقلي، وطبق سلطه. ده كان الغدا بتاعنا النهارده يا جماعه، وبالف هنا وبالف شفا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.